Entreprise de distribution في الجزائر جات لينا وكانت تصرف بزاف على sponsor بصح بلا résultat، وفي قل من 6 شهور برك قدرنا نطلعوا لها revenu mensuel تاعها لكثر من 20%. اروح نحكي لك exactement واش صرا. نهار كونتاكتاونا ما بداوش من ال zéro، كانوا déjà يديروا sponsor بصح كانوا يلحقوا لهم des leads qualité تاعهم ناقصه بزاف، ناس ماشي sérieux، كانوا يضيعوا وقت l'équipe commerciale تاعهم كل يوم. وهنا كانت كاينه واحد الحاجة vraiment توجع، كانوا كاينين des leads qualifiés في ال pipeline تاعهم، des acheteurs réels، بصح l'équipe commerciale jamais قدروا يلحقوا لهم في الوقت parce que كانوا مدفونين في وسط des leads ماشي qualifiés. يعني des opportunités vraiment ملاح كانوا يموتوا parce que ال système كان مبني على sponsor عشوائي. اول حاجة درناها، رحنا درنا étude de marché معمقة وين عرفنا مليح ال marché، عرفنا l'audience تاعهم وعرفنا les concurrents تاعهم وعرفنا وشنو هي الميزة التنافسية تاعهم اللي تخلي l'audience ديالهم تشري عليهم ماشي على ال concurrent. موراها سقمنا ال funnel ودرنا اعاده هيكله، كيفاش نكابتوريو les leads، كيفاش ننظموهم وكيفاش نعطيو لهم priorité، وين ناسيريو بلي l'équipe de vente jamais تزيد تمس un lead non qualifié. بعد ما ديسيدينا بنينا la machine de croissance تاعنا على ثلاث مراحل. المرحلة الاولى جينيرينا des prospects qualifiés. L'étape deuxième بدينا نبنيو l'autorité تاع la marque مع كل lead راهو في ال pipeline في نفس الوقت، يعني l'équipe commerciale تهضر معاه ورانا نبنيو l'autorité في ال côté digital. و l'étape troisième هي انه ال lead يجوز على un processus de conversion structuré ب des protocoles تاع follow-up واضحين. Donc هكذا كانوا اول 3 شهور بنينا فيهم la machine تاعنا، لونسيناها، درنا l'analyse وبدينا l'optimisation، جينيرينا les premiers résultats، قريناهم ودرنا كامل les ajustements اللي سحقيناها. وكي لحقنا للشهر الرابع هنا كانت la surprise، c'est que لحقنا l'objectif اللي حطيناه في 6 شهور لحقنا له في 4 شهور، واللي هي انه كنا درنا une croissance تاع 10% في ال chiffre d'affaires تاعهم. يعني ال système تاعنا كان يمشي مليح رغم كل التحديات اللي كنا نجوزو عليها. وكي لحقنا ال target تاعنا قبل الوقت ما حبسناش وكبرنا سقف التوقعات تاعنا وبدينا نسكايليو. وهنا كانت la surprise deuxième وين لحقنا للشهر السادس وكنا درنا له une croissance تاع 20% في ال chiffre d'affaires تاعو، يعني دوبلينا ال target تاعنا في قل من شهرين. والحاجة هذه ال client ما كانش يستنى فيها كاع وحنا ما استنيناش بلي نلحقوا لها بالسرعة هذه. Donc هذا واش تقدر دير une machine de croissance مبنية وموبتيميزيا مليح كي تكون la fondation صحيحه. اليوم ال client هذا اللي نعتبروه un partenaire ما راهوش يخدم راسو بال lead ولا بال marketing digital، راهو يخدم راسو بال recrutement، كيفاش يعاود يدير اعاده هيكله وينظم l'équipe تاعو وكيفاش يكبر la distribution تاعو في الجزائر. La machine اللي بنيناها عطات له un problème jamais كان عنده من قبل، la demande ولات اكثر من واش كان يقدر يجيري. هذا هو واش يدير un système de digital marketing structuré، ماشي campagne، ماشي post sponsorisé، بصح une machine de croissance كاملة مبنية spécialement على le business تاعك، ال marché تاعك و les objectifs ديالك. اذا راك حاب l'entreprise تاعك يكون عندها système de croissance كيما هذا، ما عليك غير تعمر ال formulaire اللي راهو لتحت، قول لي شنو هو ال type تاع ال business تاعك، واش المشاكل اللي عندك والهدف ديالك، وحنوريو لك exactement كيفاش راح نبنيو لك هذا ال système وكيفاش راح يرجع ال business تاعك من على 6 شهور. سلام.